انا بخاف ان تراكت غنمي وتراكت عريشتي وتراكت محلي اجي ما القاش اشي. احنا بنقاوم ولا واحد تعبنا. احنا هنا في ثم غولي. الله اكبر عليكم. هذا ظلم. شك ولا الله، هم بدهم يرحلونا واحنا بنرحل. زرعنا شجر خلعوه، عملنا سياج على ارضنا شالوه. كانوا يعتدوا على رعيان الغنم. يعني احنا بنشرهم من هان. انا اللي رحلوا على منطقه رام الله والحين ساكنين في عناد. اهلي لهم 24 سنه الحين. بنشر المستوطنين هان، بس احنا ورغم ذلك ارضنا بنحرثها. يبارك ابو محمد ما تركناه، بنحرث السهل مع الجبل. صرف لنا 30,000 دولار أبو عمار للمحامي، وقفنا المحامي وانتزعنا قرار محكمة عليا إنه هاي الأرض خاصة إلكم، ممنوع أي مستوطن يفوتها نهائي، والورقة معانا. وبعديها خفت الاعتداءات علينا، بطلوا يفوتوا علينا. انا بقول لك هذه الارض ارض دولي، ارض حكومي. فانا اللي بعرفه يعني والمعترف عليه انه ارض الدوله ما بيطلعوا فيها اوراق لاهلها. انا معي ورقه انه هذه الارض الي باسمي، باسم ابوي. وكان في اعتداء من المستوطن، اجا ونزل عندي في الزرع وطردناه. ونفس الليل اللي انا طردتهم من الزرع اجوا في الليل كسروا الشيك وهدوا واخذوا كل اغراض الخيمه، فرشات، الحافات، مواد الطبيخ، ما خلوش اشي. يعني انا بخاف ان تراكت غنمي وتراكت عريشتي وتراكت محلي اجي ما القاش اشي، رغم اني وانا فيه. هيك انت برضو عايشت الوضع معي اليوم وانا فيه انحمل، لانه ما باليد حيل. يعني لو اني مش موجود يمكن الغنم يكتلوهن، يمكن يسطحوهن، ما بتعرف شو بصور. احنا الحين في معركة اصعب منها ما فيش. في الليل بقوم وين بعد منك الكلاب، بقوم الا هم منتثرين في الجبل. والله ما بستجري اضوي اللوكس، لاني انا بقيت اضوي اللوكس اشوف يعني يكون وحش، يكون بعد منك كلب، يكون الا هم اطفي اللوكس بقول الحين بطخوني. يعني احنا الحين في عيشة عذاب بعد الدار، في عيشة عذاب يوم يوم. ضوء اي ضوء عادي، بس اجريش اضوي ونكون قاعدين على العتمة، لاني بخاف منهم وانا على الضوء. يمكن اذا معني يقتلني يطخني عن الشارع بطخني. يعني اللي بيقطع من السيل قبل يا ويله، اللي بده ماشي يا ويله، وين بدك تروح؟ بيساعدنا فينا من شان احنا نرحل. سويت الدار إلي 18 سنة بجنة. يعني أنا وولادي تعب ولادي فيها. تبنيت الدار شقتي، بدي أجوز ولادي 2. ما قلت مش نصيب، راح هذاك ووقع ومات. ظل هذا جنيت له كل عفشه اللي بيلزم للعريس، شو بيلزم للعريس حطيته في داره. وشقة جاية اللي فيها ابني الثاني، اجى ابني هذا ونزلت انا وياه في الشقه جايني، اجاني يجري عشاني ما ضلش عندي حدا. هذول الاولاد بغيبه ولا اشي مأمنين، ما خليت حاجه الي وما حطيتها فيها. يعني علمك
هذيك دار مأمنة زي الخيمة، هي انت شايف الفيران، شايف الحياية، شايف هذيك أمنت فيها، كل إشي حطيته فيها. هالحين ما لدينا، لا أعطونا انذار، لا حكونا. زمان انظرونا وسوينا محامي ومركنين إنه المحامي خلص. وهد عفش العريس، كل شيء جاهز، يعني ما بالدار جناية عمر أنا وولادي، وما بعفش العريس كله حتى غياره هدوا عليه. وطلعت لا تحتية ولا فوقية، والله تالي المصاري اللي هن على الدار هذيك لم يزل علي دين، وما حدا فادني بحاجة تخلق، ما حدا مطلع ولا حدا لا شاك ولا الله. هم بدهم يرحلونا واحنا بنرحل. انا كل مشكلتي مع المستوطن هذا اللي هو صاحب كرم العنب، كل ما بشوفني بسوي اي حركه بيجيب لي الجيش. اذا اجت سياره عندي هان على طول بيحكوا على الجيش، مراقب 24 ساعه، اي حركه إلي مراقبه. لقيناه راعي 22 دلم بيكيا محيهن على التراب وين ما نزلوا الجيش اذا شفتوهم الصبح من فوق. والخلي هذه تحت حوالي 80 دلم راعيها كلياتها معسه مش مخلي لي زرع، ضايل شويه زرع هرعاه فوق في راس الشعب، يعني بتعشينيش ليلتين ومش مستجري ارتع فيها لانها قريبه للشارع، بخاف لا اصلها. وفي الشقه هذيك يمكن بعشيهن ليلي بس، مش مستجري اصلها ارتع فيها لانها قريبه للمستوطن وقريبه للشارع. هذا الاستعمار الرعوي خطير جدا، وهذا في الاونه الاخير ايش صار؟ يعني بيسيطروا على الوفات الدنمات من خلال الرعاة المستوطنين. بتيجي الدولة بتملك ارض، بتقول هذه ارض دولي مثلا، ارض دولي، يعني كيف ايام العثمانيين ارض دولي، جبل ارض دولي، السهل ارض خاصة. هلا جبل بسلموه لمستوطن، طبعا بقدموا خدمات للمستوطن اليهود، كهرباء، مي، طرق، بهيئوا له الجو، بقعد المستوطن بحاول يسيطر على اكبر، يعني بحاول يستلي له يعني هاي البقعه فيها مستوطنين اثنين، هاي بزرع في العنب هان الدوالي ومزرعه الابقار ومزرعه الاغنام. يعني معاناه بدي اقول لك معاناه ما بيعلم فيها الا الله. مي فيش، كهرباء فيش، شارع يصل هان الخيمه فيش، سيارتي شفتوها وين واقفه تحت الكاد السوداء. مي بنجيب بعد سامعين على الدواب على الحمير. يعني معاناه غير شكل، لا بلديه واقفه معنا ولا اهالي واقفين معنا ولا حدا مساندنا لا من بعيد ولا من قريب. يمكن انا صرت مقدم للزراعه وحاكي مع الزراعه ومع البلديه وعلى الفيس وعلى الدنيا كلها عبناء انه وصلوني بس طريق يا عمي، انا بدبر حالي. انا ربيت فيها، بقول لك هذه الارض الصيري اللي تحت تاي عمرها 48 سنه وانا عمري اليوم 44 سنه، يعني قبل انا اخلق ب4 سنين. يعني احنا ربينا مربانا، كان الارض هذه برضو جزء من مربانا. فانا الحين معاناتي الحين، انا الساعه هذه اللحظه اللي انا فيها شيك لغنمي اللي يضبهن عن الذيب، عن الوحش، عن اي مخاطر فيش. غنمي بدها تنام في العراء هيك يعني زي ما هي. احنا يعني بقول لك منسيين عن الوجود هان ولا على بال حدا، بس هدت الدار، سمعوا الصيت اجوا بس بتصوروا معنا وقفوا. بيجي وزير الزراعه بتصور وبيقفي، بيجي وزير الجدار صور وقفه، اجوا تبعين البلديه تبع التيطه صور وقفه. حتى انا الخطر الاول قلت لهم ولا واحد يعود علي، انا مش عايز بس صور. جبتوا لي خيمه ما كملتوهاش، شو بدي اقول لك يعني. كيف ابوي وجدي ماتوا بكرامه، انا بدي اموت زيهم بكرامه، يعني في سابع المستحيلات. ورغم ذلك حتى خوف لا ناس يبيعها كمان على اليهود، حلفت عليها يمين لا على يهود ولا عرب، حتى على العرب لا، بس إلي أرضي وملك أبوي غالي علي
وملك جدي بفرطش فيه بكل ثمن الدنيا. فإحنا هم يهدوا الخيمة ما هدوش عزيمتنا ولا هدوا صمودنا. صمودنا موجود وعزيمتنا بإذن الله موجودة في الأرض، مش راح يصير إلا اللي كاتبه ربنا. وشو بدي اسوي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. بدهم يرحلونا، احنا بنرحلش. ان كان انا متت بيجي ابني، ان كان مات ابني بيجي ابنه، ان كان ما دمنا حيين ولا يمكن في رحيل الا للممات.